السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى انكم تكونوا على خير. اليوم غادي نوريكم الطريقه تاعت كيفاش غادي نخدموا القب ديال جلابه صغيره تاع بنيته صغيره، ونوريكم الطريقه كيفاش تاخدي المقياس ديالك وتخدمي في نفس الوقت. اذا اول شيء كتحتاجيه هو انه الثوب ديالك ديال الكمام. قلنا في الاول كتزولي 60 سنتيم، في حاله بغيتي تخدمي القب غتزولي 80 سنتيم، يعني هذيك 20 اللي غادي نكونوا زدنا غادي نزيدوها على وديتك هذا القب. اذا هنايا كطويه على 4، هنايا كطويه على 2 فقط، كطوي على 2 فقط وكتخدمي بهذه الطريقه. يعني الا جينا نحسبوا هنايا غنتلاقاو 1 2 3 4، ولا جينا نحسبوا هنايا نتلاقاو 1 2. اذا هذه هي الطريقه باش غتخدمي. وقلنا طبعا انه غادي تزولي 80 سنتيم. اذا هنايا كتجي تشوفي، اهم شيء هو تحطيه بهذه الطريقه وتجي تشوفي شحال عندك في دوره التركيز. مثلا هنايا انا خاصني نخدم بالضبط ب 18، غادي نخدم ب 18. اذا هنايا غادي نخدم انا ب 18 اللي هي دوره التركيز. منين جبت هاد 18؟ هاد 18 كنجيبوها بالضبط من هاد من هنا حتى لهنا، يعني حتى للصدر. كل واحد واش كيقول لي، حنا ما يهمناش، المهم تهمنا غير الطريقه. غادي نخدموا بهذه الطريقه، وهذا اعتبر مطوي على 4 وهذا اعتبر مطوي على 2. اذا غادي نبداو نحطوا المقياسات تاعنا. وحاجه اخرى، هذا كنخليوه شي شويه يكون داخل على حسب باش نديروا فيه الطول. اذا غادي نجيو لهنا حنايا ما يهمناش، هذه هي الطريقه باش غادي نخدموا اليوم. اذا اول شيء كنديروه هو اننا كنخدموا دائما نقطه الانطلاقه. كنجيو لهاد البلاصه المسدوده كنديروا فيها الطول ديال الكم ديال البنيوته. مثلا انا راح نخدم ب 40 بالضبط، ونزيد ليها 4 سنتيم، ونجي لهنا نخدم ليها 11 سنتيم. ديالاش هاد 11؟ هاد 11 هي الدوره ديال راس الكم. اذا غادي نرجعوا لهنا، هذيك 18 اللي درنا هنايا كنهبطوا ب 18 اللي هي قلنا الدوره ديال هذا، قلنا الدوره ديال التركيز، يعني التركيز. هنايا غادي نهبطوا بخمسة، ماشيش نهبطوا، نخرجوا ب5 سنتيم، يعني غادي نخرجوا ب5 سنتيم. يعني نورمال الكبار نخرجوا ب10 وهادو صغار نخرجوا ب5 سنتيم. اشنو غادي نجي نديرو؟ غنجيو نديرو هاد التقويره ديالنا، يعني ما تعصبي ما والو، حاولي تخدمي غير بكل هدوء. كتلاقي هاد النقطه مع بعضها طبعا، من بعد ما تلاقيها نلاقيو النقطه ديال النقطه 5 مع النقطه 11. ها هي غادي نجيو لهنايا، غادي نلاقيو هاد النقطه مع بعضهم، نلاقيو هاد النقطه مع بعضهم كيما هكا. وهذه مع هذه، وها هو الكم ديالنا واجد. دابا شنو غادي نجيو نديرو؟ غادي نجيو لهاد غادي نفتحو هذا طبعا، وغادي نجيو لهنايا غادي نجيو نخدمو الطول، وهنايا غنخدمو هاد البلاصه خصها تكون مسدوده. يعني الا ما خدمتي بهنايا مسدود ما يمكنش تخرجي القب ديالك هو هذاك. اذا اشنو غادي نجي نديرو؟ غادي نجيو نعبرو
نعبرو 20 سنتيم تاعنا اللي كتكون عندنا هنايا في ديال الدراري الصغار. 20 سنتيم، يعني غادي تجي تحطي 20 سنتيم. هنا غادي تجي تحطي الطول اللي عندك. في هذا نورمالمون انا خاصني نخدم نورمال، خاصني نخدم هنايا ب 36، ولكن انا ما كافينيش طبعا هذا، غادي نخدم ب 26 وانتم اعتبروها 36. يعني ها هي 26 ديالي، خاصني نعبرها لهذا الاتجاه. ردوا معايا البال، خاصني نعبرها لهذا الاتجاه. ها هي 26 وخاصني نزيد ليها 5 سنتيم، وخاصني نخرج هنايا 3 سنتيم. ردوا معايا البال، غادي تخرجي من هنا حتى لهنا 3 سنتيم، من بعد 3 سنتيم غادي تخرجي ب5 سنتيم، يعني من بعد 3 غادي تخرجي ب5 سنتيم، ومن بعد ثاني غتخرجي ب5 سنتيم، ومن بعد 5 غتخرجي ب2 سنتيم. يعني هنايا غتخرجي ب5 وهنا ب5 وهنايا 2. اشنو غادي تجي ديري دابا؟ غادي تجي لهاد النقطه، غادي تطلعي ب5 سنتيم، وغادي تجي لهنايا تطلعي ب7 سنتيم، وغادي تجي لهنا وغتخرجي 2 سنتيم، غتخرجي 2 سنتيم. دابا شنو غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا اننا نجيو نطراسيو هاد النقطه، هاد 3 نلاقيوها مع 5، نخرجوا ثاني هنا ب3، نلاقيو هادي مع هادي، ونلاقيو هادي مع هادي، ونجيو نلاقيو النقطه 20 مع النقطه 2. ردوا معايا البال، النقطه 20 مع النقطه 2. بعد ما لقينا النقطه 2 مع النقطه 20 غادي تجي بالضبط لهاد النقطه 3. غادي تحاولي انه طبعا كتكوني خدامه، يعني ما غاديش تكوني هذا، يعني حاولي تحطي يدك عادي، سواء طباشير سواء اي حاجه، تحاولي انك تدوري واحد الدوره بحال هكا، وها انتي صاوبتي القب ديالك. اشنو دابا غادي نديرو؟ غادي نمشيو طبعا اننا نقطعو، وغادي نحاولوا نجيو نديرو هذا نرجعوه كما كان، يعني كما كتشوفوا، يعني هذا ها هو وهذا ها هو. وطبعا غادي نجيو نقطعو في هذا الاتجاه هذا، حيت هنايا ديجا راه مقاد، غادي نجيو نقطعو. وكما قلت لكم انه هذا راه بالنسبه للاطفال الدراري الصغار، يعني هذا قب صغير، يعني ماشيش نفس القب الكبير، هو في الشكل بحال فين كيختلف فقط في المقياسات، يعني شحال باش تطلعي وشحال باش تخرجي فقط. يعني كتحاولي انك تخدمي وتقطعي غير هو في هذا الورق كيجي شويه. طبعا راه ما كتقطعيش بهذه الطريقه اللي كنقطع بها انا، غير انا حيت عندي ورق فقط. منين غادي تجي تقطعي غادي تجي ديري كيما هكا،
اللي مهم عندنا حنايا وهي الذره تجيبيها نيشان. ها هو حيدناه. غادي نجيو نرجعو هذا وغادي نجيو نقطعو المقياس الثاني دائما هكا. كما كتشوفوا ما كاين حتى مشكل بالنسبه لهنايا. هذا بالنسبه لي انا راه غير خارج عندي غير واحد، لان ديجا درت. ها هو الكم ديال الجلابه تاعك. هذا طبعا قلنا انه كيطوى بهذه الطريقه وكتخدميه طبعا تسديه مع كتسديه بالخياطه. هنايا غادي يبقى لينا اننا نديرو هاد القب. طبعا القب غتخيطيه من هنايا، تحاولي انك كتحاولي انك دوزي لي الخياطه من هنايا بهذه الطريقه هذه وطويه طبعا. وها هو القب ديالك كتركبيه في هذا هنايا كيجي دوك الودينات ديالو بهذه الطريقه هذه هكا. وكيكون هذه كتكون ديجا لاصقه مع الثانيه. اذا هذه هي الجلابه بالقب وهذا هو الكم. نتمنى لك حظ موفق، اللهم يسر وعواشر مباركه.